سيمو، لاباس حبيبه؟ ما خدمتيش اليوم؟ لا، خدمت الصباح وعييت بزاف، لقيتيني جيت نرتاح في الدار هاد العشية هادي. وانتي ça va chérie؟ صباح الخير عليكم. ça va مريم، كيفتينا حبيبه؟ لاباس؟ الحمد لله، وانتي كي دايرة؟ ça va ربي يخليك. اجي بغيت نسقسك، مش من بوتيك شريتي ديك الكسوة اللي مصوره بيها؟ انا في الجرده ديال درنا انابيل. صباح الخير محسن. سمحوا لي غادي نتفل live. اهلا صاحبتي، لاباس عليك؟ بخير، توحشتك. كي دايرة الوالدة؟ ça va عليها؟ وما نوصيكش عليها، ديري لها خاطره. ياك لاباس حبيبه؟ مالك؟ لا والو والو. كيفاش والو؟ من امتى كنخبعوا على بعضياتنا؟ وهدار. مريم، انا ما كنبغيش نبرزطك معايا بالمشاكل ديالي وصافي. Je vais me reposer. D'accord.